حرك يا حج، ما في صلاح، حرك روح هنا وروح يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء ويحب من يشاء بيده الخير انه على كل شيء قدير يولج الليل في النهار ويخرج النهار في الليل ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويرزق من يشاء بغير حساب لا اله الا هو له الحمد في الاولى والاخره وله الحكم واليه ترجعون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله وخليله وخيرته من خلقه بلغ رساله ربه واقام الحجه على امته فما ترك خيرا الا بدل عليه ولا شر الا حذر عنه وصلوات الله وسلامه عليه وعلى ال بيته الطيبين الطاهرين وعلى ازواجه امهات المؤمنين وعلى اصحابه الميامين وعلى التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا ايها الناس اتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الاسلام بالعروه الوثقى والزموا جماعه المسلمين وامامهم فان يد الله على الجماعه واياكم محدثات الامور فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله. عباد الله، ان الحياه تقلب وتداول تحمل في طياتها افراحا واطراحا وضحكا وبكاء وكدرا وصفاء. من سره الزمن ساءه زمن اخر فمنى نصرها كثيرا ونفس المرء تحوم بها في كل اتجاه زوارع الكدر والقدر والهموم والغموم. ومثل هذا التراكم عباد الله كثير بغياب راحة البال عن المرء حتى يحيل له العسل مرة والعذب من شجاعه. ومما لا غنى فيه عباد الله أن من أعظم النعم في هذه الحياة راحة البال
طيب البال ونعيم البال، أي موفور العيش وهادئ النفس والخاطر، وهو باعتبار ما يضاف إليه فتم تكسر بال وشر بال وفساد بال والغلط المشهور لكل عاقل هو راحة البال التي هي صلاحه وصفاه. والله جل وعلا يقول: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم
راحة بال لمن لا رضا له، فإن الرضا بالله وبقضائه وقدره أسس أساس لراحة بال. قال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: إن الله بالمستقيم يعلم، جعل الروح والفرح في اليقين والرضا، وجعل الهم والحزن في الشرك والسرور. وروى مسعود أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كان يقول: إن الرجل ليستخير الله فيختار له فيتسخط على ربه ولا يلبث أن ينظر في العاقبة فإذا هو الخير له. وسئل الحسن البصري: من أين أوتي هذا الخلق؟ قال: من قلة الرضا عن الله. قيل له: ومن أين أوتي قلة الرضا عن الله؟ قال: من قلة المعرفة بالله. وجماع ذلك كله عباد الله ما ذكره من أوتي جوامع الكلم وأفصح من نطق بالله صلوات الله وسلامه عليه بقوله: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. رواه مسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، أستغفره وأتوب إليه، إن ربي كان غفورا رحيما. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى، وبعد. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن جماع راحة البال بين أربعة: في البدن بعدم إرهاقه من كثرة العمل وعدم إحسانه بالتعب وقلة العمل، وفي النفس بقلة المعاصي والذنوب، وفي القلب بقلة الاكتراث بحب الدنيا، وفي اللسان بحفظه مما يسكن به وسمه عن مسالك القول والفحش. ثم اجتهدوا يا رعاكم الله بالتماس